بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح أكمل شرح الجزء الثاني من المحاضرة الثانية. اليوم إن شاء الله أخلصها، بس قبل لا أطم بالمادة أكو بس ملاحظات على الفيديوهات مالتي. مثلا هاي المحاضرة الثانية من أطبلها أكو وصف جوا الفيديو. يفضل انه تقرونه قبل المحاضرة وبعد المحاضرة على مود تشوفون، يعني اكو حكي يحتاج تعرفه قبل المحاضرة، اكو حكي تعرفه قبل المحاضرة. هو هنا هذا الوصف تقرونه، واكو هنا تدوسون على هاي، تدوسون بلاي باك سبيد، حطوها 1.25. الفيديو بسم الله الرحمن الرحيم. اسهل، يعني حكي بطيء. وصلنا احنا الى الصفحة 14، ورا ما ظلينا نحكي على الانترا اورال لاند مارك. الان راح نحكي على حكينا على الماندبل و عفوا الماكسيلا، وهسه راح نحكي عن الماندبل. اخذنا الفيورج، قلنا هو نفسه بالماندبل، وهسه هنا راح نحكي على ثاني جزء اللي هو الريترو مالر باد. الريترو مالر باد هي الجزء، يعني خلينا نقول نسيج مخاطي متثخن صاير ورا الثيرد مولر. هسه نقول هذا الفك هنا الثيرد مولر يصير هو ورا. فنقرأ تعريفه. طبعا الحكي نفس الحكي نطبقه على المحاضرة السابقة، انه التعاريف ما مطلوبة نصا، اهم شي توصل فكرة صحيحة. والشغلة الثانية الاختلاف بين الملزمة والبي دي اف، او الملزمة والملفات الباوربوينت او البي دي اف اختلاف بسيط، تقدر تعتمد على اي وحدة، بس انا راح اشرح شرح الملزمة شرح كامل كلمة كلمة. فنبدي التعريف مالته. retromodal pad it is a pear shaped وشكله كمثري. طبعا بالبي دي اف مكتوبة في منقسم ممبرين من نسيج مخاط، من مشان مخاط. اريا طبعا مساحة موجودة بكلا الجهات من الديستال اند، النهاية الخلفية أو البعيد عن البناية. of the residual mandibular ridge، من الريزيدوال ridge مع الماندبل. it contain loosely alveolar connective tissue، نسيج عظام هلالي لوس يعني رقيق. fibers from the buccinator سنجيها والسوبيريور constrictor والtemporalis muscle. بس احنا قلنا هاي التروما الباد اريا contain loose alveolar connective tissue وفايبرز من البوكسينيتر. البوكسينيتر هي هاي العضلة هنا، البوكسينيتر هاي الجزء الثاني من عندها. وبعدهم شنو superior كونستراكتر او superior pharyngeal كونستراكتر والتمبرالس مصل. طبعا انا حاطه هنا بس هو عادي بالجهة الثانية هم موجودة هاي التمبرالس. طبعا التمبرالس الانسيرشن مالتها اذا تلاحظونه مرتبط ب هذا كورونويد بروسس اوف ذا ماندبل، ترتبط ب التمبرالس. فهو شي يتكون من لوسيا جور كونكتيف تيشيو وفايبر من الباكسينيتر والكونستركتور والتمبرالس. من الخلف posteriorly it is limited by the tergomandibular رافي. من الخلف في حدا tergomandibular رافي اللي هو هذا الني tergomandibular نفس هي الليجمنت الرافي، من هذا المناطق اللي هنا حدها من الخلف. هذا الني الارتومولار باد عفوا tergomandibular رافي هي عبارة عن أوتار
من الفاشية ماخذية بالاناتومي أول محاضرة، تفصل السوبر الفرنجية اللي ذكرناها عن البوكسينيتر، تفصلها. طبعا التعريف مو اللي هنا، يعني هذا الحكي مطلوب بالزايد، يعني نقدر نقول هنا كلش كافي، اللي هو تجي تقع وين. انه من الضروري هذا حكي يفيدكم انه نضع important to avoid، من الضروري ان اتجنب ازاحة الريترومونال باد اريا اثناء ما احط الامبريشن، يعني لازم موجود بالامبريشن. الريترومونال باد اريا is used، هاي استخدامها قد ممكن يجيبه عدد استخدامات for guide locating the position of the occlusal plane، كجايد دليل على مود أحدد مكان الأوكلوزر بلين. الأوكلوزر بلين هو المستوي اللي راح ينطبقن عليه الأسنان العلوية والسفلية، يعني خلينا نقول هاخذ مثلا هذا المولر، نقول هذا المولر، وحتى أي سن اللور، وهذا الأبر من ينطبقن المستوي مالتهن، وهذا الأوكلوزر بلين يسمونه. طبعا هذا راح يقع الأسنان كلهن عليه، يعني بقية الأسنان تترتب بحيث أنه هذا يصير عبارة عن مستوي، المستوي ما بين انخفاض ولا صعود يعني. في mandibular denture which must not be higher than half its vertical height. فإذا قلنا lateral view نقول هاي lateral pad area، وهذا المولر third second first، وهذا premolar، فلازم ارتفاع هذا الأوكلوزال بلين مش مسموح به، هذا الأوكلوزال بلين لازم ارتفاعه ما يتجاوز نص ارتفاع الريترومونال باد، خلينا نقول يعني هنا المفروض ما يتجاوز نص ارتفاع الريترومونال باد اري. الريترومونال باد اري must be covered by the denture، الدنتشر لازم يغطي الريترومونال باد اري. This will prevent tendency of the denture to move backward، هذا راح يمنع قابلية الدنتشر على أنه يتحرك إلى الخلف كنتيجة الضغط من اللور لبس، من الشفة السفلية. فاستخدامات هي أول شي ثبت الدنتشر، أو أول شي جايد على مود الأوكلوزال بلين، والشغلة الثانية على مود أثبت بيه الدنتشر. نجي الجزء الثاني، مبدئيا هاي ما مهمة، هذني مفروض تعرفوهن، 1 2 3 4، أو البوستيريور شنو يحده، وهذني استخدامات إذا فرض أجى السؤال عدد الاستخدامات. external oblique ridge، external oblique ridge هي هاي المنطقة اللي البروز اللي من الماندبل اللي يجري هج من هنا لهنا. طبعا هذا external لأن عندنا internal. it is a ridge، هو حافة من dense bone، عظم خشن، يمتد من منطقة فوق المنتال فورامن، هاي المنتال فورامن منطقة فوقها superiorly and distal، من يعني فوقها وبعيد عن الميدلاين distal أو إلى الجانب يعني. they become continuous ثم يصبح مستمر with the anterior border of the mandible. هذا أنا أشرب باللون الأحمر، هذا يسمى anterior border of the mandible of the ramus، هاي المنطقة هنا. زين، فممكن نقول هنا التعريف ممكن تقلل أو تزيد. في the lower denture الفك السفلي الصناعي يجب أن يغطي بس ما يمتد عبر الاكسترنال اوبتيك، يعني لازم يغطيه بس ما يعبر عليه. زين، ridge to avoid denture displacement، على مود ما اتجنب انه denture
يزاح من خلال القوة مع العضلات الموجودة في هذه المنطقة. زين. فعندنا هذا حكي إنشائي، خلينا نقول المفروض تعرفونه، وتعريف. والمطلوب أنه لازم يغطي بس ما يعبر. وليش ممكن يقول ليش علل لما يغطي وما يعبر؟ استنتاجية اشتغل أنه أكو قوة راح تعرض إلى الإزاحة. فنجي إلى البكر شيلف اريا. البكر شيلف اريا نجي تعريفه، هي المنطقة هي محدودة من الخارج بالاكسترنال اوبليك، الخارج مالته اكسترنال اوبليك، ومن الداخل بالسلوب اوف ذا ريدج. ممكن هنا التعريف. سنجي هنا خلينا شوي ننظف هذا المكان. فعندنا من الخارج external oblique ridge، من الداخل السلوب مال الريزيدوال ريدج. بس هذا الريزيدوال الكريست مال الريزيدوال ريدج السلوب، هذا سلوب. فهاي المنطقة هي البكر شيلف اريا. زين. ذبون العظم في هذه المنطقة جدا dense، very dense، يعني ثقيل. and the trabeculation طبعا هذا المفروض is arranged يرتب almost at right angle، كزاوية تقريبا كزاوية قائمة للجو كلوجر، لغلق الفك. هاي شنو يعني؟ طبعا الترابيكوليشن هسه إذا نجي إلى عظم مثلا هذا عظم الفخذ مثلا، فعندنا هذا الجزء هو يسموه compact bone، عظم خشن. عندنا المنطقة الفوقة يسموها spongy bone. طبعا spongy bone يصير شكله هيك، بس خليني احاول ارسمه. هي عبارة عن انه عبارة عن يسموها الترابيكية، اللي هي مستقلة من عدة ترابيكوليشن، عبارة عن هيك أوتار بيناتهم فراغات، وإنه هذا وتر ثاني ممتد، وهاي بيناتهم فراغات. يعني خلينا نقول من هذا السبونجي بون راح أخذ هاي العينة. طبعا هنا أكو فراغات بين هذين الألياف يوقع بهم مرات النخاع الأحمر والنخاع الأصفر مع العظم، وهاي يسموها الجزء الأسود ترابيكولا. فهذا الترتيب مال الترابيكوليشن بزاوية قائمة للجو كلوجر. يعني نقول فك راح ينسد هيك طريقة، هاي الخط مال انسداد الفك وهاي الأسنان. فإذا نباوع العظم في هذه المنطقة راح نلاحظ أنه مترتب بهيك شكل بزاوية قائمة بينه وبين المسار انغلاق الفك. طبعا هذا الحكي يعني مو كلش مهم، بس اللي يعني حابب انه يطلع على الموضوع اكثر. زين شوي لانه القوة مع الاكلوجن كان بي دايركتد، ممكن انه توجه تقريبا بزوايا قائمة للبكر شيلف اريا. فقوة الاطباق ممكن انه تصير، طبعا هو هذا موجود زاوية قائمة متعرض اليها، يعني خلينا نقول بهيج شكل. هاي القوة السهم هذا يمثل قوة الاطباق، فالصوت عليه بزاوية قائمة at any another area of support، أكثر من أي منطقة ثانية بالdenture support.
is considered a primary stress bearing area، لذلك هي يعتبرها منطقة تحمل أساسية. طبعا بعدين هسه راح ناخذ انه شلون يقسمون ذني المناطق، اكو مناطق اساسية للدعم ومناطق غير اساسية، يعني ثانوية مو غير اساسية. فلذلك يجب انه الدنشر يغطي هذا المكان على مود يعطي دعم. زي عندنا المنتال فورامن، هاي معروفة تعريفها. تزوكيتد تقع بالبكال سيرفس، يعني على جهة التشيك الخد، بكال سيرفس للماندبل، فيها منطقة بالبريمولار ريجن بين الروت مع الفيرست والسكند بريمولار. هذا ممكن هنا التعريف. the mental nerves، الأعصاب mental nerves والmental vessels اللي يعني يشمل الارتري والفين، تعبر من هاي المنطقة. إذا عندنا حالات، طبعا هاي الحكي معلومات عامة، طبعا هاي المنتال نيرف يعبر بالمنتال فورامن مطلوب. ثاني يعني في بحالات ما عند سنون edentulous were particularly in case of severe resist، خصوصا بذولي الحالات خاصة اللي يسموها severe ridge resorption. الريزدوال ريدج مثل ما قلنا يتآكل إذا طاحت السنون وظل ياكل على الريزدوال ريدج، فراح يظل يتآكل العظم هنا. هذا واصل تآكل كلش شديد سيفير. اللي راح يصير بالتآكل راح يعني بعد شلون هذا مثل الفك، إنسان ما عنده سنون متآكل جدا. المنتال فورامن راح تصير قريبة على الكريست اوف ذا ريدج. طبعا هنا من نحط الدنتشر راح يتأذى المريض، يعني يصير ضغط على المنتال نيرف وفيزلز، ممكن يصير عنده خدران. المنتال فورامن يقول تقع قريبة على الريزدوال ريدج. في هذه الحالة ريليف يسوي، لازم ريليف للدنتشر، خفف الضغط على الدنتشر ضروري على مود اتجنب الألم والخدر بالجزء السفلي من الشفة كنتيجة للضغط على المنتال نيرف. طبعا الريليف مثل ما قلنا تحط شمع أثناء ما تاخذ الطبعة، تسوي ستدي كاست، تحط شمع على هذا المكان وهنا بتصبها وتاخذ طبعة ثانية بالماستر كاست. في هاي الصفحة من الشغلات المهمة يعني ممكن نقول الفورس اوف اوكلوجن، رايت انجل بكال شيرف، لذلك تعتبر برايمري ستريس بيرنج اريا، لذلك لازم الدنتشر يغطيها. ليش يغطيها؟ على تعطي دعم. وشنو يعبر عن المنتال فورامن، وشنو لازم نسوي إذا صار عندنا severe resorption، وليش نسوي ريليف على ما يصير عندنا ضغط على هذا المكان. هاي خلصنا الصفحة، نعبر على الصفحة 15. صفحة 15 غير لون أو خلي اللون هذا، التورس مانديبيلارس. فيقول هاي تعريفه it is a bony projection، هو نتوء عظمي بعض الأحيان موجود بالسطح الداخلي للماندبل. مثل ما نشوف هذا تورس ماندبولارس. طبعا إذا تذكرون عندنا تورس بلاتينس، فأي نتوء عظمي تورس يسمونه حسب منطق. طبعا هذا وين يقع بالبريمولار ريجن، فعندنا المنتال نيرف والتورس ماندبولارس بالبريمولار ريجن. هنا يكتب يعني كاف التعريف. ممكن انه يكون unilateral يعني متشابه في جهة واحدة، او يكون bilateral متشابه بالجهتين، يعني ممكن انه يكون head يعني كميته متشابهة، او انه وجوده بمكان موجود هنا ما موجود هنا مثلا، هاي unilateral، او انه موجود بيهن وبنفس الكمية بكل مكان bilateral. انه مغطى بطبقة من الميوكس ممبرين غشاء مخاطي where relief of the lower denture in this area will be necessary. لازم نسوي ريليف للدنتشر إذا سوينا المريض عنده تورس مانديبولارس بارز،
كميته قليلة. أما إذا كان عندنا تورس مانديبولاريس كبير وراح يتداخل بالسيتنج اوف ذا دنتشر، لازم أشيله بعملية جراحية. فهذني معلومات عامة المفروض واحد يعرفها. والتعريف internal oblique ridge مثل ما نعرف قلنا اكو external oblique ridge، عندنا internal oblique ridge. الاسم الثاني مايلو هايلود ريدج، فهو ريدج اني يمتد. طبعا عن التأشيرة هذا هو الريدج الأسود، يمتد قريب من الحدود السفلية مع الماندبل in the incisor region، وهو يبدي من منطقة الانسايزر ويرجع لوراء then becomes progressively، يعني تدريجيا higher يرتفع ويتجه إلى الخلف. راح يرتفع ويتجه إلى الخلف على ما ينتهي distal slight prominence lingual tuberosity. هذا هو اللينجل فد بروز يسمونه lingual tuberosity، يوصل لينتهي just جانب هذا النتوء. المايوهايد ريدج شنو فايدته؟ يعطي attachment للمايوهايد مصل. هاي المايوهايد مصل شو تسوي؟ floor of the mouth. زين يفس هذا الفك. راح طبعا لا تلاحظون من ورا، طبعا هذا هو الهايود بون. راح اشيله هذني اوتار اللي يربطن الهايود بون بالستايود بروسس والبقي هذا. فلاحظوا هاي العضلة هي المايوهايود قاعدة الفم. إذا لسانكم تنزلوا كلش جوا، طبعا اكو أنسجة هنا ضامة، بس العضلة جواها هي المايوهايد ريدج. إذا أشيل هاي تبقى هيجي، هاي الجزء. فالتعريف يعني بأي مكان تسده توصل لهنا تعريف كلش زايد. ففي بعض الحالات in case of excess bone، العظم زايد متآكل زايد العفو، following extraction of the teeth يتبع التآكل الأسنان، ممكن إنه هاي المايوهايد تصبح قريبة لكريست اوف ذا مثل المنتر نيرف، المنتر فورامن عفو، يصير تآكل بالعظم تآكل إلى أن يصير هذا قريب على الكريست. زين إذا مايوهايد يجب أن تصبح موجودة بالدنتشر supporting area. if it is sharp and prominent، إذا كانت جدا حادة أو بارزة يجب أن تقلل جراحيا أو otherwise released relief تعرفوا. فهذا حكي مفروض عام واحد يعرفه، وهذا تعريف. والمايوهايد مصل شنو فايدتها؟ تشكل floor of the mouth. زين الجينيال tubercles أو mental spine نفس الاسم. ذني عبارة عن نتوءات اثنين بارزات يقعن في السطح الداخلي للماندبل، واحدة لكل جهة للسمبسس. أنا المفروض واي مو اي، فهن نتوء هنا ونتوء هنا. زين السمبسس شنو؟ السمبسس هو التحام عظمين الماندبل بالميدلاين المفروض هنا. فهو هذا الخط اللي يتحد عظمين الماندبل، على كل جهة اكو mental spine. زين the genioglossus muscle، هاي genioglossus بعدين اراكم اياها، ترتبط بالجزء العلوي من هذا النتوء، والجينيوهايد muscle ترتبط بالجزء السفلي من هذا النتوء. فهسه جاي نباوع من الخلف، ناخذ قلنا هذا الفلور اوف ذا، هذا الفلور اوف ذا ماوث مايوهايد،
راح اشيله. لاحظوا هنا هو المنتال سباين راح يرتبط بالجزء السفلي جينيو هايود. طبعا ايش جينيو هايود؟ جينيو تيوبالكل والهايود بون. بس غلط على الهايود بون. هايود بون. فيرتبط الجينيال تيوبالكل طرف من عنده والهايود بون الطرف الثاني. زين عندنا الجينيو جلوسس اللي يرتبط، لاحظوا، بالجزء العلوي من المنتال سباين. فليش صار اسمه جينيو جلوسس؟ جينيال تيوبالكل. جلوسس هو اللسان، فيرتبط بالجينيال والجلوسس. هاي وين الجزء السفلي. نروح نرجع الملزمة. فنورمالي بالحالة الطبيعية they cannot be palpated، اللي هو فحص طبي أكد شغله بإيدي، يعني ما أقدر أجيسها بإيدي، ما أقدر أوصل لها جينيال تيوبالكل. بس متى أقدر أوصل للجينيال تيوبالكل؟ في حالات إنه الألفيول بون راح يصير بيه ريزوربشن كلش قوي. they may be located on the crest of the ridge، ممكن إنه يصير بالcrest of the ridge. في هذه الحالات لازم أسوي ريليف للlower denture must be opposite to their location، يعاكس هذا الريليف موقعهن. هاي الجينيال تيوبالكل. فمعلومات عامة، هاي معلومة إنه ما أقدر أسوي palpated وشنو يرتبط بيه. هاي اللون المهم شنو يرتبط بيه وتعريفه. شلون عليها. زين هسه نجي لموضوع ثاني، denture support. الدنتشر سبورت هو تعريف هذا الفاونديشن، الأساس، منطقة الأساس اللي dental processes راح يقعد عليه. سجل جاي سجل. زين denture foundation area تعريفه هي السطح مال oral structure تراكيب الفموية المتاحة على مود يستند عليها الدنشر. يعني مثلا alveolar bone يقعد عليه البيس اوف ذا دنشر، او مثلا اي تركيب هنا متاح للدنشر انه يستند عليه. فالدنشر support is provided by maxillary and mandible bones and their covering mucosal tissue. فدعم الدنشر يزوده عظام الماكسيلري والماندبل والأنسجة المخاطية اللي تغطي هذني أشياء. طبعا من الأنسجة المخاطية ذكرنا هواية من عندنا اللي هو الترومونال باد اريا، قلنا ميوكوز ممبرين بالتعريف مالته، وكمان مناطق مرت علينا. بس هاي الصفحة خلصناها، صفحة 15. نجي إلى الصفحة 16. هسه نجي على الكومبليت. الصفحة الثانية complete denture كامل may continue to function، ممكن انه يستمر بوظيفته بشكل successfully تام if there is sufficient support. طبعا هذا حكي انشاء يعني يفيدكم، ما يجي بالامتحان. if there is sufficient support، اذا اكو دعم كافي على مود يقاوم tissue wards movement، الحركة اللي متجهة الى النسيج. هاي under biting force، تحت ضغط المضغ. يعني إذا عندنا الدنشر إذا أكو نسيج كافي يدعمه يقاوم الحركة مع المضغ، فهذا الدنشر راح يشتغل successfully. فكمية البايتنج فورس proportional تتناسب مع كمية السطح. يعني كل ما عندنا سطح كبير راح القوة تناسب وياه. force directed to the large bearing area، إذا عندنا مساحة سطحية كبيرة، فهاي القوة راح تصير as much less أقل بكثير per millimeter square،
سكوير مليمتر، يعني مليمتر تربيع، تربيع، مقارنة بنفس القوة مقارنة بمساحة صغيرة. فإذا عندنا هاي القوة مثلا 50 نيوتن على هذا السطح، قارناها بهاي 50 نيوتن، فإنه راح يصير الألم أكثر. طبعا هذا قانون فيزيائي، الضغط يساوي قوة على المساحة، يعني هاي معلومات عامة تفيدكم. therefore لذلك for maximum coverage may provide، لذلك coverage تغطية كاملة يجب أن تزود provide أو تزود best denture function، أفضل وظيفة للدنتشر، وفي نفس الوقت يحافظ على الأنسجة الداعمة. لذلك عمود نعرف in order to have this coverage، عمود نعرف هاي التغطية، يجب أن نعرف معرفة كافية عن طبيعة هذه الأنسجة. As the bone is covered by mucosa، عن بسبب الميوكوزا، العظم مغطى بطبقة الميوكوزا بسبب الميوكوزا بالهيستولوجي of varying thickness، بكثافات مختلفة. قابلية الأنسجة على تحمل الضغط أو تحمل load الضغط which they are subjected by the denture والضفة اللي تتعرض له من خلال الدنتشر راح الدفر يختلف. زين so as regard denture support we have to know that، عشان نعرف denture support لازم نعرف المناطق التالية which alveolar تشمل alveolar. فهو stress bearing area. هسه وش نجي إلى stress bearing area في الفيجر رقم 12 اللي هو هذا يمثل الماكسيلاري ارش موزع عليه البرايمري والسكندري. هسه نجي شلون نعرف برايمري وشلون نعرف سكندري. فيجر 211 طبعا بالبي دي اف بالباوربوينت موجود هذه الصور، تظهر صور ملونة. تظهر الماندبل موزع عليه برايمري والسكندري بيرنج اريا. زين نجي اول شي على مناطق البرايمري بيرنج اريا، برايمري ستريس بيرنج اريا، المناطق الرئيسية في تحمل الضغط. تعريفه يعني هذا الحكي كله انشائي مفروض تعرفونه. يعني اذا مثلا يعني فرضنا جابن عنده شي بالامتحان سهل، يعني مو فد شي يعني مدرب. فبرايمري ستريس بيرنج اريا جاي يسجل هي are able to resist، تقدر تقاوم vertical forces of occlusion، تقدر تقاوم القوة العمودية ضد المضغ. they are formed by cortical bone، عظم ثخين هو نفسه cortical bone، نفسه هو compact bone protected محمية formerly attached by يعني محمية بشكل بميوكوزا ممبرين مربوط بيها. هاي هو تعريفه. فتقدر تقاوم على القوة برايمري يتحمل قوة عمودية للمضغ. طبعا اكو مناطق يعني هسه احنا بذني انترا اورال لاند مارك ذكرنا مناطق هواي بيهن، فبعض من عدهن كنا يعني هذا برايمري، صار احنا عددهن كل برايمري وكل سكندري. بالماكسيلا والماندبل، فبالماكسيلا الكريست اوف ذا ريدج تعتبر برايمري، the flat area of the palate، والباليت المناطق المنبسطة بالباليت تعتبر مناطق تحمل رئيسية. بالماندبل البكر شيرف اريا اللي ذكرناها، والكريست اوف ذا ريدج if it is well formed، اذا كان الالفيول ريدج كلش كافي او قوي راح يصير برايمري. السكندري بيرنج اريا مناطق ثانوية تحمل الضغط، هي المناطق which by their historical nature طبيعتهم النسيجية
وصفيحاتهم المنحنية أو مستوياتهم العفو المنحنية، يصير مستوى مالته هذا التركيب منحني. تقاوم القوة الجانبية للمضغ، وممكن تساهم في مقاومة القوة العمودية. هاي من هنا تعريفها، فهي تقاوم القوة الجانبية وممكن تقاوم القوة العمودية. زين، بالماكسيلاري عندنا lateral slope of the plate of the palate العفو، كل انحناء جانبي للبالت. والروج اريا هي المناطق اللي بالنص صايرة هن أخذناها بالمحاضرة الأولى. المحاضرة الثانية الجزء الأول labial and buccal surface area of the ridge. السيرفس مال الفيور ريدج اللي صاير جهة البوكال وجهة اللبس، هذا يعتبر مناطق سكندري بالماكسيلا. قد 4 صفحات شوية. زين، بالماندبل كل الانحناءات أول ريدج سلوب، أتصور يقصد بها الألفيال ريدج، فهو يشمل الانحناءات جهة البكل وجهة اللبس، جهة البكل هنا وجهة اللينجوال. كل الانحناءات هذني مع الألفيال ريدج تعتبر مناطق ثانوية. الريف اريا ذكرنا هواي مناطق قلنا لازم نسويها ريليف، انتوءات بارزة إذا ودنا نسيج حساس بأعصاب، فمن راح أسوي الدنتشر راح يصير ضغط على هذا المكان، ممكن يتأذى المريض. فالريليف اريا هو هذه المناطق من الدنتشر اللي تقلل لحدا من الضغط الزائد على بعض المناطق من الدنتشر supporting tissue consider جاء من الدنتشر. this part طبعا هناك في التعريف. طبعا ذني الدنتشر support area لازم توفروهن، يعني احتمال كبير تجيبني بالامتحان تعريف همينه. فإذا هذه المناطق ما سويتها ريليف راح يسوي عدم راحة للمريض وعدم ثباتية للدنتشر. واحد عدم راحة واثنين ثباتية قليلة. عندما يتعرض إلى قوة ضغط ايش لما الدنتشر. الريليف اريا بالماكسيلاري هاي مطلوبة مهمة. هن اساس بابله، طبعا هذا اللي ذكرناه كلهم بالتفصيل بالمحاضرات بالشرح مع المحاضرة الأولى والثانية. ميديم باترن رافي، التورس بلاتينوس اللي هو عند نتوء هنا، شاربون برومينس أي نتوء عظمي بارز بالماندبل أو بالماكسيلا لازم أسوي له ريليف. الريليف اريا بالماندبل الجينيوبالكل ذكرناها اللي يرتبط بيها الجينيو هايود والجينيو جلوس، نفس المنطقة سباين يسمونه. شارب مايو هايود ريدج اللي هو نفس الانترنال اوبليك ريدج، هذا الريدج نقول. ماندبل توراي نفس التورس، تورس ماندبولاريس هو نفس هذا التو الداخلي اللي يصير هنا. كريست اوف نايف ايج ريدج، حافة اي ريدج اي بروز الحافة مالته تكون انه يعني مثل السكينة يكون كلش حاد. المنتال فورامن وذا فلات ريدج، المنتال فورامن من قدام بفلات ريدج اذا كان يعني العظم متآكل كلش بحيث يصير الريدج مالته فلات. هذا يقصد بها الريدج. الشارب بوني بروميننس اي نتوء عظمي بالماندبل بارز جدا يسوي له ريليف. زين، هسه نجي على موضوع بوردر ستراكشر، تراكيب بالبوردرز الحواف اللي تحد البيريفري اوف ذا دنتشر، حواف الدنتشر. هسه نجي على الليبيال فرينم. طبعا هذا بالماركت اول شيء الليبيال فرينم، هذا البروز
هيك يصير. هذا هو البروز. it may be single، قد يكون واحد أو أكثر أو اثنين. يظهر كفولد، كطية من نسيج مخاطي. هاي تعريفه: يمتد من from the mucous lining of the lips، طبقة الميوكوزا المغطية لللبس، نحو الكريست، إلى الكريست of the residual ridge. الكريست of the residual ridge وين؟ من the labial surface، سطح الليبيال. الليبيال نوتش هاي هذا denture، هذا الليبيال نوتش. هنا راح توقع الليبيال فرينم، يعكسه شنو؟ ليبل نوتش. must be provided، يجب أن تزود بالميدلاين of the denture، يعاكس هذا مكانها الليبيال فرينم. هذا راح يسهل وظيفة وحركة الفرينم. عدا ذلك التهاب الفرينم أو ulceration أو displacement أو إزاحة الدنشر قد تحدث. وهذا الفيجر رقم 12 يظهر الطول الصحيح للنوتش. labial vestibule اسمه الثاني labial mucous membrane reflection area. هذا الجزء اللي استخدمنا، هذا labial فرينم وهذا buccal فرينم، والمنطقة اللي بيناتهم هو اللي يوقع بين الأكل. labial vestibule تعريفه: يمتد من أو الكلا الجانبين مع labial فرينم من labial فرينم للbuccal فرينم. reflection يعني انعكاس الميوكوز ممبرين، النسيج المخاط أو الغشاء المخاطي من الأعلى، يحدد الارتفاع مع الدنشر فلينج. الدنشر فلينج ذات تذكرون المحاضرة الواحد أولى بنهايتها قلنا يمتد بالليبيال وباللينجوال وبالبكل، في ارتفاع هذا النسيج يحدده ارتفاع الدنشر فلينج، يحدد ارتفاع الدنشر. البكل فرينم هي هذه vestibule labial vestibule فرينم buccal vestibule، بس راح نشوف على البكل فرينم. فهو هذا النتوء أو من النتوءات بالميوكس ممبرين، ممكن 2 أو 3، ممكن 1 إلى 2، واحدة بعد إذا 3 أو أكثر. النسيج المخاطي ميوكس بتبدي بالأم وممبرين تبدي بالأم، فصار أم مو تخربطون عن بالكم مليمتر. تختلف بالحجم والموقع، وتمتد من البكل ميوكس ممبرين ريفلكشن اريا. تقدر تختصر بكل ريفلكشن، هاي تختصرها بكل فرينة، إلى الكريست أوف ذا ريدج أو ريزيدوال ريدج. إيش كاف نوع التعريف. مثل البكل ليبيال فرينم تحت ما تحتوي أي عضلات، هاي ممكن يجيبها MCQ. البوردر اوف ذا دنتشر، حدود الدنتشر يجب should be functionally trimmed، يجب أن يعني يسووا لها trimming، يعدلوها على ما تقعد exactly بالعمق والعرض المطلوب مال الفرينم where it's in the function. يعني من تشتغل الليبنجل فرينم طبعا راح مثلا تطول أو تقصر إذا اشتغلت، فلازم توفر لها مساحة كافية بالدنشر. هنا راح يصير ممكن بحيث انهم ما يتأذى معي. inadequate غير ملائم، إذا كان clearance ترتيب غير ملائم للبكال فرينم، هذا راح يسوي dislodgement، إزاحة عن المكان during denture function، عندما يشتغل الدنشر. البكال vestibule هم اسم نفس الثاني، بكال ميوكس ممبرين ريفلكشن اريا، اسمه الثاني. فهو المسافة الديستال جانبية للبكر فرينم. it is bounded مرتبطة بالخارج بالتشيك الخد، ومن الداخل مرتبطة بالريزيدوال ريدج. in this area في هذه المنطقة gentle flange is in relationship to the
أسوي هنا التعريف فوق هاي المنطقة الزرقاء. طبعا هذه معلومات عامة ما عدا أشياء تعليقيت ممكن يجيب MCQ مهم. فننتقل على الصفحة اللي وراها، آخر صفحتين. في علاقة مع البوكسينيتر muscle اللي هاي دائما أشرها which will not displace the denture، ما راح تسوي إزاحة للدنشر. ممكن يجي تعليل ليش do it with the horizontal direction، اتجاه الأفقي للمصل فايبر اللي في العضلة مع البوكسينيتر، يعني متجه أفقيا وموقع عمودي، لذلك ما راح ينزاح، بينما إذا كان موقع عمودي ممكن أنه ينزاح. thickness of the distal end of the buccal flange، في هذه المناطق يجب أن يكون يعني الثخن مع النهاية الخلفية، يعني الماخذين البكال فلينج بالمحاضرة الأولى ويقعد بالبكال فيستبيول جزء الدنشر يقعد بالفيستبيول، فالنهاية الخلفية مالته الثكنس مالته الثخن يجب أن يتحكم به على مود دائم الكورونويد بروسس of the mandible، قلنا يرتبط به التمبراليس muscle، هذا هو الكورونويد بروسس. otherwise عدا ذلك الدنشر راح يوقع. زين root of the zygomatic bone، جذر zygomatic bone يسمونه الاسم الثاني مالر بون اللي هو المالر وجنه. سجل is formed by the lower portion of the zygomatic process and the maxilla، الجزء السفلي من الzygomatic process والماكسيلا، ذات of layers يتسع أو يتوسع من الأعلى ومن الخارج from the area of the first molar. في منطقة الفيرست مولر راح الزيجوماتيك بروسس، يعني عفوا الزيجوماتيك بون الروت مالته راح يجي إلى الخارج وإلى الأعلى وإلى الأعلى وإلى الخارج. فبهاي المكان راح يوفر مقاومة القوة العمودية جيدة وممتازة. its bearing surface is almost at right angle with the direction of occlusion force، يقع على زاوية قائمة هاي الإكلوجن بلين، وهذا الزاوية القائمة اللي وقع به هذا المكان. لذلك تغطية هذه المنطقة بالدنشر بيس يعطي ثباتية للدنشر. عندنا الهامير نوتش، هذا التعريف تقدر تعتمد على هذا أو نفسه الهامير نوتش اللي أخذناه، واسمه الثاني درجو ماكسيلاري نوتش بالجزء الأول من المحاضرة الثانية. فقلنا عندنا الثيرد مولر والماكسيلاري تيبروسيتي هو النوتش انخفاض، هذا الهامير نوتش. أنه عندنا شيء اسمه ترجو هاميلس، فتعريف تعريف ثاني تقدر تعتمد على أي واحد منهم. هو النوتش اللي يقع بين الماكسيلاري تيبروسيتي، هذا الماكسيلاري تيبروسيتي من قدام، والترجو هاميلس من الخلف، هذا الترجو هاميلس. فقلنا الترجو the posterior palatal border، الحافة الخلفية بالبالت مال upper denture يجب أن تمتد عبر الهامير نوتش من جهة الهامير نوتش مع الجهة الثانية عابرة vibrating line of the soft palate. فعندنا هنا هامير نوتش وهنا نوتش، وهذا vibrating line لازم الدنشر من هنا يمتد لهنا ويعبر هذا معناه مال يا denture الماكسيلاري denture. vibrating line of soft palate ونفس هذا يسميه الدكتور الآه لاين،
يمكن في هاي الشرح مالته. فهو الشرح هذا the extension of the posterior palatal border of the upper denture، امتداد البوردر الحافة العلوية الخلفية ل upper denture، تعتمد على functional activity of the soft palate، فعالية الوظيفية للsoft palate. معلومات عامة. the soft palate has two parts، جزئين، هاي مهمة. جزء the anterior part، الجزء الأمامي اللي هو هسه عندنا هذا hard palate كونها palatine bone و two maxilla، وعندنا hard palate وعندنا soft palate. الجزء القدام هذا ما يتحرك، الجزء الورا يتحرك، من نحكي يتحرك، فهذا الجزء ما يتحرك المتصل بالpost palate، بينما هذا posterior limit يتحرك، posterior part يتحرك. the posterior limit of the palatal edge of the maxillary denture، النهاية الخلفية الحافة العلوية الماكسيلاري denture، إن هي نفس posterior palatal تصير، يجب أن تقع على junction بين two parts، المنطقة اللي بين two parts، بين اللي يتحرك والما يتحرك يقع عليه هنا الدنشر. مهم هذا الحكي. the junction is beginning of the movement of the soft palate، الجنكشن هذا يتحرك به السوفت palate، فممكن نقول هذا تعريف له. تصور احنا ماخذين تعريف ثاني بالجزء الثاني من المحاضرة الثانية. زين هسه نجيب الماندبل دنشر. عندنا أجزاء طبعا الماكسيلري، عندنا بالت يعني، وعندنا ذن البكال والليبيال، فجاينا احنا نحكي على البكال والليبيال وبالت وكل شي يعني كل هذا. بينما الماندبل عنده لينجوال، واللينجوال هواي بيه شغلات، فإذا كان نقسم الأشياء بالفيش يسموها فيشيال بوردر، أنا راح نجي على شغلات يسموها لينجوال بوردر. فهذا الفيجر رقم 13 يظهر العلاقة بين العضلات النسيجية والحدود السفلية للدنشة. فعندنا الليبيال فرينم، نفس الحكي بالليبيال vestibule، عفوا الليبيال فرينم بالأبر دنشة. تعريف إله it's formed طية من النسيج المخاطي أو غشاء النخاطي اللي تربط الميوكوزا مال لور لبس، طبقة الميوكوزا مال لور لب ويا الألفيا بروسيس، وين هاي بالميدلاين. it moves with the movement of the lips، يتحرك مع حركة اللبس الشفاه. الليبيال نوتش نفس هاي اللي قلنا عليها بالليبيال بالماكسيلاري دنشر اللي تقعد بيه الليبيال فرينم، يجب أن تزود باللور دنشر فلينج. أبعد الدنشر اللي تقعد بيه الليبيال فرينم على مود يقعد to allow free movement، عمل حركة يوفر حركة حرة للفرينم. شكل 2-14 يظهر الكورلكت والانكورلكت نوتش، هذا كورلكت وهذا انكورلكت. الليبيال فيستبيول نفس الحكي بالليبيال ميوكس ممبرين ريفلكشن اريا، هو تعريف جزء الدنشر اللي يمتد في هذه المنطقة. دنشر يسمونه المانديبولا الليبيال فلينج، ممكن تقول تعريفه. في هذه المنطقة الدنشر فلينج يقع مع علاقة بين اوربيكولاريس اورلس والانسيفالوس لابيالي تورس. فهو يقول بين اوربيكولاريس اورلس هاي والانسيفالوس يعني الثانية لابيالي انفيريالس، هذني بيناتن العفو مو بيناتن، يعني الدنشر يتأثر بهذني العضلات، يعني
راح يقعد هنا بهاي المنطقة تقريبا، فراح يتعرض من تتخلص هذه العضلات ينبسطن، يتعرض الدنشر للضغط، ولازم الليبيال فيستبيول يتحمل الدنشر فلينج يتحمل هاي العضلات. بس نرجع هنا، هاي خلصناها جهة خط صفحتين تقريبا. فهاي العضلة قلنا determine الطول والثخن مال الليبيال شو يسمونه الليبيال فلينج. زين عندنا البكر فرينم. نشوف بكر فرينم نفس قلنا بالماكسيلا، بس طبعا لاحظوا يعني التعاريف جاي يختلفن يعني دير بالكم، بس نفس المكان. هو فولد اوف الميوكس ممبرين، طيات من الغشاء المخاطي بمنطقة البريمولار تربط اللب والالفيول كافل هنا التعريف. الوظيفة الحركية functional movements of the lip and cheek change the الوظيفة الحركية مع الشفة والخد، يعني عضلات الشفة والخد من يتحركن change the form and tension تغير الشكل والضغط على الفرينة. البكر نوتش هي نفس كي نوتش قلنا هي انخفاض جهة البكل اللي قاعد بيها البكل فرينة. يجب أن تزود the lower denture بالlower denture to accommodate على مود لائم الفرينم، ويمنع إزالة الدنشر أثناء ما اللبس تتحرك. وهذني معلومات عامة والتعريف. البكل فيستبيول يسمونه أيضا بكل mucous membrane reflection area، تعريفه هاي بالماندبل. دباكم تعريفه بالماندبل يختلف عن الماكسيلا. فيمتد من الخلف من البكل فرينم إلى الحدود الأمامية للريموس of the mandible، فهذا يسمونه anterior border of the ramus. فالبكل فلينج مال lower denture يجب أن يعبر إلى البكل فيستبيول ويستند على attachment of the buccinator muscle. هاي buccinator muscle عضلات مال buccinator دائما أوريكم إياها بالصورة لازم إنه يستند عليها. تقلص هذه العضلة ما راح يؤدي إلى إزالة الدنشر. أتصور نفس السبب اللي قلنا بالماكسيلا، لأنه الألياف مع العضلة مثل البوكسينيتال horizontal، بينما أنا الفلينج راح أحطها vertical فما راح يتحرك الدنشر. ماسيتر influencing area. الماسيتر مصل هي العضلة بالماسيتر صار لكم إياها، بس ناخذ هذه influencing area تأثير هاي العضلة من تتخلص تنبسط المناطق اللي تأثر عليها. فهي الجستو بكل بين الدستو وبين البكل اللي صارت بنهاية الدنشة، يعني يشتغل إذا قلنا هذا الدنشة دستو بكل كورنر الزاوية مال ماندبل دنشر، العلاقة ماين ماسيتر مصل. بهذه المنطقة البكل فلينج مع الدنتر يجب أن يغطي بسرعة من immediate direction جهة الميديال على مود اتجنب إزاحة، لأنه due to contraction of the نتيجة تقلص عضلة الماسيتر. طبعا هاي عندنا الماسيتر طبعا superficialis يعني قدام، والديب اللي هي قاعدة وراها. فإذا تقلص الدنشر تقلصت هاي العضلة والدنشر موجود قاعد هنا فتأثر عليه. نرجع للمنطقة السادسة الريترومالار باد اريا، نفس التعريف اللي قلناه بالريترومالار. فاللور دنشر يجب أن يغطي الريترومالار باد ويمتد إلى الخلف حد الحدود الأمامية anterior border of the ramus أشرناه. بس عندنا الليبيال border anatomy، الحدود الليبيال
قلنا facial وعندنا لون الماندبل بتونج، فهذني راح احكي انا على هذني الداخليات، المناطق اللي تحد الدنشر من الداخل هذني. أول شي بليتوغلوسس آرش، قوس بليتوغلوسس. It is formed by the platoglossus muscle، تكونه على عضلة البليتوغلوسس. هسه نشركم إياه. فنرجع لهاي الصورة، هاي البليتوغلوسس muscle ترتبط بالبلت وبالجلوسس هو اللسان، فهاي العضلة تتقلص وتنبسط تأثر على الدنشر. ف over extension of the distal border، إذا أمد الدنشر أزيد من اللازم على الدستوبكال أو الدستولينجوال، حدود الدستال واللينجوال هذني، نوع الدنشر هذا يسبب سور ثروت، يسبب التهاب الحنجرة كنتيجة الضغط على هاي العضلة. فإذا تلاحظون هاي الفيجر، الشكل رقم 2 15، هذا شكل توضيحي يمثل موقع البليتوغلوسس آرش، هي نفس هاي البليتوغلوسس مصل. راح تلاحظون اكو خط منقط، فيقول هذا الدوت لاين خط منقط يشير موقع التانج، موقع اللسان عندما يستريح، يعني إذا لسانك يعني مستريح داخل فمك، هذا هنا يقع. The continuous line، هذا الخط المستمر، يمثل its position when the tongue is protruded، اللسان من يمتد يوصل لهنا البليتوغلوسس، وهنا إذا اللسان مرتقي. فأنا أخلي هذا المكان هو الشرب الأحمر هو نهاية الدنشر، كذلك بالنسبة لبقية العضلات. يعني عندنا منطقة اللينجوال بانش، اللينجوال بانش is border is bounded عفوا، فيحده من الخلف. طبعا هي مكاننا هنا عشان نمشي الفيديو. هذا هو خلينا نقول الدنشر أو الريزيدوال، تقريبا صايرة هنا. فمن الخلف شنو يحدها؟ البليتوغلوسس، هاي أشرناها بالصورة هنا هيك صاير من ورا. ومن قدام يحدها المايوهايود مصل، هم أشرناها من قدام. ومن الميديالي by the lateral aspect of the tongue. شوي نمسح. اللسان هذا medial يعني عن الميد لاين، lateral بعيد عن الميد لاين، فالlateral aspect of the tongue هذا يحدها medially، ويحدها من اللاترال هو الميديال aspect of the mandible. إذا قلنا هذا الماندبل، فالميديال aspect قريبة على الميد لاين هو اللاترال مال هاي المنطقة. هاي تعريفها from the metamoral pad، من منطقة metamoral pad the denture flange يجب أن must be carried downward in the depth of the lingual punch، يجب أن يمتد على طول على عمق lingual punch. طبعا هي شوي منخفضة يعني من منطقة الترومال باد. the myohydrige هم قدناها must be covered، لازم أن تغطى المايوهايدرج اللي هو نفسه internal oblique ridge. however if it is sharp، إذا كانت هاي sharp المايوهايدرج لازم نسويها relief أو أقصها إذا كانت بارزة. sublingual salivary gland، أكو salivary gland يسموها sublingual، هاي major salivary gland. فهاي الصفحة خلصناها، بس نجي تعريف السبلينجوال salivary gland area، آخر صورة. فيجب هاي المنطقة اللي مع salivary gland
الموجودة جواها، يعني سالفر جلاند هاي هي المنطقة الفوق، هاي يجب أن ما تغطى بالدنشر بيس. the salivary gland هاي الغدد الآبية راح تغير حجمها أثناء وظيفتها. and the mucus membrane والغشاء المخاطي من طبقة الفم هو أقل الأغشية كيراتينايز متقرن، لذلك فهو جدا حساس للإثارات. آخر طبقة اللي آخر حد للدنشر هو هنا عندنا lingual frenum، تعريفه هو fold mucous membrane يمتد من الفلور of the mouth من غشاء من قاعدة الفم to the under surface of the tongue and the midline، إلى السطح السفلي للسان بالميدلاين. overlies تغطي الجينيوغلوسس، هي نفس الجينيتوبكال واللسان، عضلة المصل الجينيوغلوسس هاي عضلة اللي أشرناها and move with the movement of the tongue، وتتحرك مع حركة اللسان. طبعا هي نفسها إذا ترفعون لسانكم تبين هنا أكو فد شي اللي باللسان. made in the lingual flinch for the lingual frenum. شنو هذا؟ نوتش، هم نفس الشي، أي فرينم أسوي لها نوتش بالدنشر. وين؟ باللينجوال فرينم. فهاي يقول lingual frenum in relation to the lingual flinch، علاقة بين اللينجوال فرينم واللينجوال فلينش. فهاي خلصنا المحاضرة الثانية، أشرنا على التعاريف وبعض الشغلات المهمة بيها، وشنو هذني حدود، شنو يعني قد يلا توقف هذني الحدود. فهذني أهم الشغلات. إن شاء الله محاضرة مفهومة، وشكرا.